بص انا عارف ان انا اللي بعمله ده غلط وكلكم هتمسكوا فيا، فحلوها بقى معايا علشان مش جاي معايا سكه. وعلشان تفهم الحكايه كلها ركز في الكام اسم اللي انا هقولهم لك دلوقتي: شادي السور، احمد حسن وزينب، حمدي وفاء، ابو تريكه. ابو تريكه؟ الله، ايه ده يا ابني؟ ايه اللي حط ابو تريكه وسط الناس دي؟ ما هو مؤثر زيهم يا باشا. بره شاور واياد الموجي. وبما انك بتتفرج عليها دلوقتي فانت واحد من 3 اشخاص، سنك صغير فهتمسك فيها وتقول لا ما تجيبش سيرتهم، دول جامدين ومشهورين وما لهمش حل، هو حد فاضي يجي يتكلم عليهم كده؟ ولا لم نفسك، ولا ايه هتمد ايدك عليا ولا ايه؟ اكبر منك احترم نفسك، ولا 6 ساعات ده اما هتقول إيه بطل غيره، هم عشان يعني اشهر منك بتحكيها فيهم يعني كده عشان تتشهر؟ نفسك تكون ربعهم ومش هتكون فعلا. بقول لك اما تتلم كده لانه عهد الله انفضك واحده خنفك، هو في ايه؟ وده الشخص اللي هو سنه صغير. اما انت بقى لو شاب في سنه زي حالاتي وسمعت اليوتيوبرز دول هتبص لي كده وتقول لي يا اسطى اكبر يا اسطى، ايه اللي انت بتتكلم عنهم دول؟ 100 100 ماشي يا اخويا تمام، اصل مش هعرف اتكلم يعني زي بعض فعلى البركه. والتالت بقى هو انك حاج، واول ما تسمعني بتكلم عن الناس دول هتقول لي ايه القرف اللي انت بتتكلم عليه؟ ما تحترم نفسك وشوف لك شغلانه تعملها في حياتك بقى. ماشي يا حاج تسلم، يعني ما اقدرش اتكلم، ده ابويا برضه. فانا في كل الاحوال اليوتيوبرز دول هيجيبوا لي الكلام. اليوتيوبرز دول وغيرهم المجتمع بيتهمهم ان هم عملوا مصيبتين: اولها ان هم دمروا المجتمع، وتاني حاجه ان هم كمان دمروا نفسهم. فتعالى بقى نشوف هل اليوتيوبرز دول دمروا المجتمع وخربوا البلد وكمان دمروا نفسهم، ولا احنا ظالمينهم؟ وقبل اي حاجه يد بتنجان الموجي، اطلع بره، اطلع بره، احنا بنتكلم هنا عن ناس اثروا في المجتمع، يلا بره. انت بقى كده كلك على بعضك، خد خفه دمك واطلع بره يلا. لا استنى احمد حسن وزينب، يلا يا حبايبي يلا معاه بره يلا، اصل هي ناقصه فقعه مراره هي. وزي ما قلت لك في الفيديو اللي فات اللي حكيت لك فيه عن بدايه اليوتيوبرز واليوتيوب، قلت لك ان في مشكله كبيره جدا حصلت لما ظهر اليوتيوبرز دول اللي هم شادي السور والشباب الثانيه. اول مشكله وهي ان كانت شعبيتهم كبيره جدا، وده بسبب ان دي كانت حاجه جديده على الناس كانت اصلا متعوده على التلفزيون بس. فجاه بقى في شباب جديده بتقدم فيديوهات لطيفه وبتضحك، ده على وقتها يعني. فالمشكله ان الفيديوهات دي بقى بتتشاف بارقام كبيره جدا. تاني مشكله وهي دي المشكله الاكبر، ان الشباب اللي هي بتعمل الفيديوهات دي تاثيرهم بقى كبير جدا. وهنا بقى دقه ناقوس، استنى بقى انا جاي لك اهو، الخطر، خصوصا ان تاثيرهم ده جاي على اكتر فئه يتخاف عليها وهم الاطفال والمراهقين. انت تخيل بس كده ان في ملايين من الاطفال بتحب شادي السور ومعتبراه قدوه وبيقلدوا اي حاجه هو بيعملها، يعني هم بقى بيتكلموا زي شادي السور، بيلبسوا زي شادي السور. ودي كانت مصيبه للاباء، لان اولادهم اللي هم دلوقتي في اصعب مرحله في حياتهم يبقى قدوتهم شاب صغير غير مسؤول، يعني لو عمل اي حاجه هبله او متخلفه الملايين هيقلدوه ويتاثروا بيه. والموضوع انت هتحس ان انا يعني مكبره شويه، لا هو الموضوع اصلا كبير وخطر جدا. انت لو كنت حضرت الوقت اللي انتشر فيه شادي السور والنوعيه دي من الفيديوهات كنت هتلاقي ان الاطفال بقت بتقلد طريقه كلامه بالظبط. فلو عمل حاجه غلط شوف انت بقى كده واضرب في دماغك الدنيا هتخرب ازاي. والمشكله بقى ان الموضوع ده كبر وانتشر بشكل جبار جدا، وكله كوم وبدايه ظهور فيديوهات احمد حسن وزينب والنوعيه دي من الفيديوهات الحمضانه دي كوم تاني. الفتره بتاعتهم كانت مليانه فيديوهات من النوعيه دي، والاطفال برضو نفس النظام بقى بيتفرجوا بالملايين. والمشكله هنا بقى كانت اكبر بكتير، وده كان علشان نوعيه المحتوى اللي هم كانوا بيعملوه. ده محتوى ايه؟ نوعيه القرف اللي هم كانوا بيعملوه، اللي هو جو المقالب المنتن ده. بس بالنسبه للاطفال كانوا بيصدقوا المقالب دي وبيضحكوا عليها تمام. المصيبه بقى كانت في التاثير. تخيل اطفال او مراهقين بيشوفوا مئات الفيديوهات من النوعيه دي فيروح بقى يعمل مقالب في اصحابه في اهله في الناس اللي ماشيين في الشارع، ودي حاجه مضره جدا. ده غير بقى الشباب اللي كانت شايفه ان ده اسهل طريق للشهره، الشهرة اللي كان الكل بيحلم بيها. فيعمل ايه؟ يعمل مقال عشان يتشهر ويبقى معاه فلوس ونسوان وده بانجو ويخربها. المشكلة بقى ان الموضوع بدأ يوصل للأذية. يعني كنت تلاقي فيديو الواحد ماشي في الشارع عامل نظافة ويجي شاب ويرمي عليه كده مية ولا عصير ويجري ويقعد يضحك ويشوف ان ده حاجة عادية ودمها خفيف. تضحك عليها يا متخلف انت بتتفرج على اياد الموجي كتير ولا ايه؟ شفت الموضوع مخيف ازاي؟ خدت بالك بدأ ازاي ووصل لفين؟ طب واخد بالك ان هو لو كمل بنفس الانحطاط ده ايه اللي هيحصل؟ خصوصا ان دلوقتي اصغر طفل ماسك تليفون، يعني تأثير اكبر. اظن انت خدت بالك من المصيبة اهو. ده بقى اللي الاباء والمجتمع شايفينه وخايفين منه، لانك في الاول وفي الاخير عمال بتدمر في الشباب اللي طالعه، شباب المستقبل، الشباب اللي الاهلي بيتعبوا جدا عشان بس يخلوهم يسمعوا الكلام. ده خراب جيل كامل زي ما جيل اتدمر كده. انا كان تمامه خاصه بيونانيوم بس مصر بقى. الموضوع يبان تافه وفيديوهات، بس فكر فيها كده هتلاقي ان عندهم حق ان هم يخافوا ويهاجموا اليوتيوبرز، خصوصا الترند دلوقتي هو التفاهه. هنا بقى المجتمع يا لهوي يا لهوي وات از ذس، خربتوا البلد يا ولاد 60.
ليه بقى؟ لان الفيديوهات دي وصلت للناس الكبيره. طب وليه وصلت؟ لانها انتشرت جامد، والشباب الصغير كله بقى عايز يقلد الفيديوهات دي عشان يبدا يتشهر. ما هو والله احساس الشهره جميل بقى، والجو بتاع انت فاهمني، احساس انك تكون مشهور ده احساس جميل جدا. انا واحد مشهور وعارف انا بقول لك ايه، احساس جميل جدا جدا جدا. انا ده اسود. المهم بقى ان ده كان فعلا حاجه خطر قوي، وده لان كل الناس عايزه تتشهر، واسهل طريق للشهره هو ايه؟ التفاهه. جدع، انت عارف انت عرفتها ليه؟ عشان تافه وعمال تتفرج عليها دلوقتي. ولا احنا في امتحانات. يلا روح ذاكر وشوف لك اي ستة استعد. يلا التفاهه وقله الادب والفيديوهات اللي مش لطيفه دي. وهنا بقى بدا الصدام مع المجتمع. وعشان تتخيل الموضوع قد ايه هو خطر، فتخيل كده ان انت كمان ماشي في الشارع وفجاه حد يعدي من جنبك، احمد محسن يا احمد يا محسن. انت بقى لو سنك كبير وبدات تشوف الموضوع ده حواليك بزياده وانتشار، هتقول الله يخرب بيت اليوتيوب واليوتيوبرز، دمروا المجتمع. بس في سؤال مهم جدا لازم نساله، هم فعلا دمروا البلد ولا دمروا نفسهم ولا احنا اللي ظالمينهم؟ بس خلينا متفقين على حاجه، ان المجتمع قبل شاد السوق واليوتيوبرز كان احسن بكتير، من الادب، من الاحترام، من الثقافه، لطريقه الكلام. بس علشان ما نكونش متحاملين على شاد السوق واليوتيوبرز، خلينا اسال سؤال تاني كده، هو ليه اليوتيوبرز واليوتيوب هم اللي بوظوا المجتمع؟ ليه مثلا ما يكونش النت هو اللي بوظ المجتمع؟ مش اول ما ظهر النت ده المجتمع كله هاج عليه وراح قايل لك ايه؟ هذا الانترنت انه لبدعه لقد فسد المجتمع. هتقول لي ايه ده؟ صدق صح، الناس فعلا قالت وقتها كده. طب نرجع كمان لورا شويه كده، ظهور التليفون ابو بلوتوث. الناس بتشارك على البلوتوث صور خليعه. ايه؟ صوره فاضحه. فالبلوتوث هو اللي باظ المجتمع. طب ما نرجع شويه حلوين كمان، ظهور التلفزيون. لا ده بقى هو اللي دمر المجتمع، هو والافلام والمسلسلات والسينما. بص هي دايما كده، اي حاجه جديده بتظهر لازم يحصل فيها نقاش وخلاف. ناس هتقول لك دي ليها فوائد، وناس تانية هتقول لك لا يا عم دي كلها عيوب. الامر كله متوقف على نظرتك انت للحاجه دي. يعني انت مثلا السينما، ما تقدرش تقول ان السينما فسدت المجتمع كله، لا احنا كده ناس ظالمه. خلينا نتكلم بالعقل، السينما ليها فوائد كبيره جدا وفوق ما تتخيل، غير فوائدها السياسيه والاقتصاديه والثقافيه، ده ليها فوائد وتاثير كبير جدا على المجتمع، وممكن تخلي المجتمع كامل متصالح مع نفسه او دعم لقضايا معينه، او العكس عادي جدا. المهم انها مؤثره جدا على المجتمع. وقد تكون انت شايف انها بوظت المجتمع، انت شايف كده اوكي، يعني مش مشكله. احنا بس خلينا متفقين على حاجه معينه، ان اي حاجه جديده بتظهر هيطلع لك ناس ويقول لك بس فش بوظت المجتمع. بس خلينا نكون واضحين على نقطه معينه، ان اول ما بتظهر اي حاجه ليها تاثير كبير بيظهر فساد مجتمع اكتر، دي حقيقه. بس الهجوم الاكتر كان على الانترنت، ده لان الانترنت بقى في ايد كل واحد فينا، فدايره التاثير بتاعه الانترنت او اللي انت بتسميه فساد بقت كبيره جدا، وده خلى الاتهام كله متوجه على اليوتيوب والانترنت اللي هم اللي دمروا المجتمع. تمام. طب ما انا ممكن اوصلك لحاجه اكبر من دي بكتير، التيك توك. ايه رايك بقى في الكام سنه اللي فاتوا؟ ايه رايك؟ كام سنه دول ب 300 سنه سينما في موضوع دمار المجتمع. شفت ان الموضوع واصل لفين؟ انت بتفتح التيك توك بتلاقي كل ما هو منتن اجرب، اي حاجه وحشه تتخيلها، عبط، تخلف، قله ادب يعني، وفوق كل. بص انا اللي اقول لك، ما انت فاهم. بس خلينا احنا بقى في الانترنت، هل هو بقى فاسد ولا مش فاسد؟ تمام. بس خلينا نسال تاني سؤال مهم جدا، اسئلتك كترت يا عم، انت ما تزعقليش يا عم، فصلت الهام وتركيزي والله، كله الكلام مهم. انت ما عملتش اشتراك؟ يلا لك اسود ومهبل، انت لحد دلوقتي يعني انت ماسك فيا عشان اسئلتي، ولحد دلوقتي لسه ما عملتش اشتراك. ما تعمل يا عم اشتراك وسبسكرايب، ما والله نفس الشيء. المهم اعمل لايك، ويعني روق عليا كده، اعمل كومنت برضه يعني، قول لي عايش. هو احنا ليه بنتهم اليوتيوبرز واليوتيوب والانترنت كمان ان هم سبب دمار المجتمع؟ ليه ما يكونش اصلا المجتمع هو اللي فاسد، ويا دوبك كل اللي عمله لك الانترنت ان هو جال شخص زيي وزيك وقال له خد انت صوتك واصل وتقدر توصله العالم كله، تقدر تقول كلام كويس هيوصل، تقدر تقول كلام منت نجرة بهبل زي بتاع اياد الموجي واحمد حسن والشله الفاسده دي الحمضانه دي هيوصل. فاوريدي اللي عنده كلمه حلوه قالها، وبرضه اللي عنده كلمه وحشه قالها، فعدد الكلام الوحش والفساد ظهر اكتر بكتير من الكلام الحلو الكويس. هنا بقى بينطبق نفس الكلام، هنا بقى ممكن يقول لك الانترنت الله، طب ما انتوا اللي فاسدين مش انا اللي فاسد. انا ممكن اجيب لك دوله تانية الانترنت فيها افاد المجتمع، يبقى العيب منكم انتوا بقى، انتوا اللي فاسدين مش انا. طبعا دي عشان نوجد لها حل مش هنخلص، والكلام ذات نفسه في ان الشيء ده هو السبب ولا مش هو مش هيغير حاجه. ليه؟ الانترنت هيفضل في التطور، والفيديوهات هتفضل في التطور،
والتطبيقات هتفضل في التطور، النوع ده من الفيديوهات المنتن هيفضل برضه في تطور، ما خلاص ده بقى امر واقع. فانت بقى هنا عندك حلين، حل بالقوه وده حل الدوله بالمنع بقى بالتوعيه ايا يكن، وده دور الدوله انها تحاول على قد ما تقدر تحافظ على المجتمع. بس خلي بالك مش دايما المنع حل، الحل الاساسي بقى في ان المجتمع كده يوحد الله ويستهدى بالله ويفوق ويسيبوا من الهطل ده، والدوله تدعم الصناعه دي لانها مفيده جدا وصناعه لها اقتصاد ضخم فوق ما تتخيل. وفي نفس الوقت الشعب يبطل يدعم المحتوى الهابط، لان لما واحد يعمل فيديو اهبل ويلاقي عليه تفاعل لا طب ما هيفضل يعمله تاني وغيره هيقلده يا ابني، ما هو ده الطبيعي. زي البودكاست مصر كلها بقت رجال اعمال، بس هو على الاقل احسن مليون مره من الفود بلوجرز. لكن بعد ان انا قلت لك ده كله هنفضل برضه في السؤال ان هل اليوتيوبرز دول هم اللي بوظوا المجتمع؟ دي هسيبها لك انت تقولها لي في التعليقات. بس هم اثروا، لا انت لما تجيب شاب صغير وتصدر له كل الفيديوهات المقرفه دي ما طبيعي هيتاثر. فاحنا دورنا بقى ان احنا ندعم من الفيديوهات الكويسه عشان تاثيرها يوصل للشاب الصغير ويستفيد منها، ومع الوقت هتلاقي اليوتيوبرز عندك بقى افضل والمحتوى اللي بيقدموه بقى احسن، زي اليوتيوبرز الخلايجي ابو فله بقى وبندريتا وتوبز مشهورين اكتر بكتير، وهم بالفعل احسن من اليوتيوبرز المصريين. وعلشان تعرف ليه بقى هم احسن فهتلاقي الاجابه كلها في الفيديو ده. هقول لك بقى في ليه الخلايجه او اليوتيوبرز الخليجي احسن بكتير في اليوتيوب. تمام ابقى اشوف. ها يلا سلام. سلام ايه؟ خد استنى، فين اللايك والاشتراك في القناه؟ ايه عملت يا حبيبي والله العظيم؟ بص استنى توكل على الله.